مجلس وحدة مسلمين باكستان حزب للمسلمين الشيعة في باكستان الذي خرجت إلى حيدة الوجود في نيسان أبريل 2008، ذلك بعد مناقشات ومشاورات مطولة ومتعددة مع العلماء والخبراء. تم تثبيت المبادئ العامة لتأسيس الحزب وبعض أساليب العمل. الأمين العام للمجلس وحجة الإسلام والمسلمين راجع ناصر عباس جعفري. مؤتمر عظمة الشهداء هي أول نشاط رسمي على نطاق واسع للمجلس، حيث اجتمعت أكثر من 30,000 شخص من النساء والرجال في إسلام آباد لأجل إحياء ذكرى لقائد الشهيد السيد علامة عارف الحسين حسيني الذي قتل قبل 21 سنة من قبل العياد الاستكبار العالمي. وكان من أبرز أهداف مؤتمر الشهداء دعم شيعة باراجينار الواقع في حدود الأفغانية، حيث كانوا في حصار كامل منذ 2 سنين من قبل حركة الطالبان والإرهاب الوهابية مع عدم الاستكبار. وبعد ذلك المؤتمر خرجت مجلس وحدة مسلمين بهيكلية قوية ومدروسة، بحيث أصبحت أكبر وأوسع حزب شيعي في باكستان. المجلس الوحدة يشكل مجلس شورى عالي، أي شورى القرارات والمواقف واللجنة التنفيذية. شورى عالي يتشكل من 21 شخص، بحيث 14 منهم من العلماء و7 منهم من الخبراء. في 2 من أغسطس عام 2009 بمناسبة إحياء ذكرى لشهيد الفقيه علامة سيد عارف حسين الحسيني، عقد المجلس مؤتمر ثاني على نطاق واسع، حيث شاركت فيه أكثر من 100,000 مسلمين الشيعة من مختلف المدن الباكستانية. كان عنوان المؤتمر الدفاع عن الوطن، وذلك بالنظر إلى مشاكل التي يعاني المجتمع الباكستاني من قبل الإرهابيين والمتشددين والدول الاستعمارية. وقد جاء في دستور مجلس وحدة المسلمين إحياء قيم الإلهية على ضوء القرآن الكريم والسنة النبوية الشريف، إحياء الوجه الإسلامي الحقيقي، بذل جهود أملية لأجل قيام حكومة الإسلامية، بذل جهود أملية لأجل استقرار وتثبيت الوطن أي الجمهورية الإسلامية الباكستانية، السعي والجهود لأجل وحدة الأمة الإسلامية ولأجل انسجام بين المذاهب والديانات المختلفة، الحفاظ على حقوق والحياة والأموال أتباع أهل البيت عليهم السلام في باكستان، دعم للمظلومين في العالم، التعاون مع حركات الإسلامية في المواجهة الاستكبار والاستعمار العالمي، النشر والحفاظ لأداء الإمام الحسيني عليه السلام على ضوء تعليمات محمد وآل محمد صلى الله عليه وآله وسلم، إحياء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، التمسك بخط الإمام الخميني والفكر الشهيد عارف الحسيني، الاتباع العملي لنظام ولاية الفقيه.